هاي السلام عليكم فاميلي، وفيديو جديد وشعارنا اكيد اعلى النقاط بالعقل والنشاط. ابراهيم المرضي، كل شيء سهل صعب غير البدو. والان 3 2 1 اراك اللي بدو. ومعنا الفيديو الاول من كور ديريفاسيون الاشتقاق، اللي غناتاكيو فيه ديريفابيليتي اي انتربريتاسيون جيومتريك، قابليه الاشتقاق والتاويل الهندسي. نبداو بغابيل. On dit que f est dérivable en x0 si la limite lors x tend vers x0 ديال f de x moins f de x0 على x moins x0 خصها تساوي واحد النومبر ريال L. باغ اكزومبل عندي هنا 2 هو x0، غنقول ان f il est dérivable في هذا لو بوين 2 si la limite lors x tend vers 2. ونمشي نعوض f دي x بالاكسبرسيون اللي عطاو لينا، وندير موان، نحسب f ديال 2 شحال كتساوي، نعوضها هنايا وندير x موان 2. لقيتها كتساوي واحد النومبر ريال، غنقول ان f il est dérivable en 2. لقيتها كتساوي موان لانفيني ولا بلس لانفيني، غنقول f n'est pas dérivable en 2. هذه من جهه. من جهه ثانيه بزاف منكم هاد الاكسبرسيون من هنا لقدام غيبقى يتلف عليه، غيقول واش كنديروا x موان x0 اولا x0 موان x. نعطيكم التقنيه باش تبقاو عاقلين عليه. غنمشيو لهنايا، شنو كنديروا هنايا؟ دائما كنديروا x طون فيغ واحد لو نومبر، x طون فيغ x0، غنهزوهم كيما هما هكذا ونحطوهم، وهاد لا فليش الراس ديال السهم نحيدوها ترجع موان. لا ميم شوز الفوق، عندي x موان x0، الفوق غيبقى f دو x موان f دو x0. لا ليميت l يعني هادي الريزولطا اللي غتلقى في الاخر كتسمى ابلي نومبر ديريفي دو f en x0. on note l égal f prime de x0. par exemple هنايا عندي 2، لقيت مثلا كتساوي 3، ندير 3 est égal f prime ديال 2. f est dérivable en x0. كاين ثلاثه الشروط باش كنقولوا ان واحد لا فونكسيون f il est dérivable في واحد لو بوين x0. الشرط الاول ان تكون f est dérivable à droite en x0. من لا دروات تكون f dérivable، لا ليميت ديال داك الاكسبرسيون من لا دروات تعطيني واحد لو نومبر ريال. لا غوش كذلك f est dérivable à gauche en x0. من لا غوش هي تكون لا ليميت ديال هاد الاكسبرسيون تعطيني واحد لو نومبر ريال. الشرط الثالث هو انه هاد f بريم دو دي يعني لو نومبر ديريفي ديال لا فونكسيون f من لا دروات اللي لقينا قبيله هنايا في لا دروات يساوي f بريم جي، يعني من لا غوش، هاد لا غوش هذا يكونوا كيتساووا. ثلاثه الشروط غنقول ان f il est dérivable في واحد لو بوين x0. Si une fonction f est dérivable en x0 alors f est continu en x0. قال لك ملي كتلقى بانه واحد لا فونكسيون اللي ديريفابل مثلا في هذا لو بوين 2 اوتوماتيكمون ممكن تستنتج انها il est continu في 2. mais la réciproque de ce théorème est fausse. بمعنى العكس ديالو ما يمكنلكش تلقى ان مثلا واحد لا فونكسيون اللي كونتينيو في البوين 2 هي كونتينيو في البوين 2 ما يمكنلكش تستنتج ديريكتومون انها ديريفابل اون 2. حلو، مشينا. دابا حنا عرفنا ماتيماتيكمون متى كنقولوا بان واحد لا فونكسيون f اللي ديريفابل في واحد لو بوين x0. نشوفوا ما معنى لا ديريفاسيون الاشتقاق. اول حاجه كتبادر للذهن ملي كتسمعوا بالعربيه الاشتقاق الحليب ومشتقاته، يعني الحليب ممكن نشتق منه واحد الماده. كذلك لا فونكسيون f في هاد لو بوين 2، هاد التقويسه هذه ديال لا فونكسيون ديال لا كورب ديال اف دو اكس ممكن نشتق منها واحد الشكل واحد اخر اللي هو هاد لا دروات هذه. بمعنى انني لا كورب ديالي في هاد لو بوين 2 ممكن نعوض ديك التقويسه نعتبرها ماشي قوس ولكن نعتبرها خط. هاي دغوات هذه هي اف اللي ديريفابل في واحد لو بوين 2. ملي كتكون ني با ديريفابل في هاد لو بوين مثلا 2، بمعنى انني التقويسه ديال لا كورب ديالي في هذاك لو بوين ما يمكن لياش نعوضها بواحد الخط. كنعتبرها هنايا ملي كتكون ديريفابل راه بحال خط ماشي تقويسه. امتى اصلا غتكون ني با ديريفابل؟ ملي كتكون هاد الريزولطا قلنا بلس لانفيني ولا موان لانفيني. بمعنى راه ملي اكس ال طون فيغ اكس 0 كنشوفوا ليماج ديال اكس وليماج ديال اف دو اكس 0. ها هو اكس 0 اكس ملي كيقرب ليه مثلا من لا دروات ولا من لا غوش، ها هما هنايا قراب بيناتهم، قرب بزاف، مثلا 2.0001 راه قريبه من 2، ولا من هنايا 1.9999 راه قريب من 2.
قراب بيناتهم، كنشوفوا ليماج ديالهم بجوج بهم، واش حتى اف دو اكس اف دو دو و اف ديال اكس واش حتى هي قراب بيناتهم او لا بعاد بيناتهم. كانوا حتى هما قراب بيناتهم، راه كنلقى هاد لا ليميت كتساوي واحد النومبر غيال ال، هما قراب وبقاو قراب حتى في لي زيماج ديالهم. مي ملي كيكونوا هما قراب هنايا وليماج ديالهم بعاد بيناتهم، كنقولوا اف ني با ديريفابل، سيتادير بعاد بيناتهم، يعني ما يمكن لياش هاد التقويسه كبيره نعوضها بواحد الخط صغير. البرانسيب كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه فاش كينفع في دراسات مجموعه من الظواهر فيزيائيه. يعني انت كيكون عندك واحد البوان انيسيال، عندك واحد دو بارامتر اكس 0 2 و 2.001، كتعرف مستقبلا واش غيكونوا قراب بيناتهم ولا بعاد بيناتهم. مثلا الطياره في الطراجي واش غتكون بعيده على واحد النقطه اللي بغيناها توصلها او لا. وحنا يعني بلا ما كتسناش المستقبل شنو غيعطيك النتيجه، ولكن اون فوا كتحسب هذه كتعرف نتايا ها النتيجه المستقبليه كيفاش غتكون كتحكم في هاد لي بارامتر ديالها. Passons maintenant à l'interprétation géométrique du nombre dérivé. عندي هنا واحد لا كورب ديال اون فونكسيون، ها هو سي اف. في هاد لو بوين اكس 0 كنلاحظ بانني عندي واحد لا دروات اللي هي ملاصقه مع التقويسه ديال لا كورب. هاد لا دروات كتسمى مماس طونجونت. علاش مماس؟ لانها كتلمس التقويسه ديال لا كورب في هاد لو بوين، بالضبط لو بوين ا اللي البسبوسه ديالو هي اكس 0 و l'ordre ديالو f de x 0. Si f est dérivable en x0, alors CF admet une tangente en A. x0 f de x0. داكشي اللي قلنا. هاد la tangente عندها une équation. y est égal quoi? C'est f' x0, c'est-à-dire le nombre dérivé ديال la fonction f le point x0. بحال ملي شفنا قبيله كانت عندنا هنا 2، حسبنا لا ليميت لوغ x tend vers 2 ديال f de x moins f de 2 على x moins 2. داك لو ال اللي عطاتنا هو هذا، غنعوضوه هنايا فوا x moins 2 بلس f de 2 غتعطيني ليكواسيون ديال هاد لا طونجونت. وهاد ليكواسيون هادي هي او ميم طون اون ايكواسيون او ميم طون اون فونكسيون. لا فونكسيون اللي كتاخذ x vers f' de x0 فوا x moins x0 بلس f de x0 اللي هي هادي نفسها مالها، اي لا فونكسيون افين طونجونت. بالعربيه تآلفيه مماسه. ما معنى تآلفيه؟ كنقولوا مألوف، يعني بحال اللي شايفه. فونكسيون تآلفيه في هاد لو بوين هذا، سيتادير راه كتشبه هاد التقويسه هادي غاديه بحال المستقيم، يعني مألوفه لينا، كتشبه المستقيم، شي حاجه اللي كنشوفوها اللي هي مستقيم. هذاك الشيء تسمات افين طونجونت ديال لا فونكسيون اف في لو بوين اكس 0. Et c'est une approche de f au voisinage de x0. approche تقريب كتسمى افين طونجونت، وميم طون هي تقريب. كنعتبروا ان هاد التقويسه كنقربوها لون دغوات. تري بيان. سي اف اي ديريفابل ا دغوات او اكس 0. هي عندي لا فونكسيون اف من لا دروات ديال اكس 0. كنلاحظ بانني هاد التقويسه هادي عوضوها لينا بواحد لا دروات، واحد لا طونجونت تي 1. شنو مالها؟ سي اف اي ديريفابل ا دغوات او اكس 0. الوغ سي اف ادمي كنقولوا اون دومي طونجونت، يعني غير نصف مماس، غير نص، حيت كنهضروا غير على لا دروات. اون ا اكس 0 اف دو اكس 0 دو كويفيسيون ديريكتور اف بريم دي اكس 0. هاد لا طونجونت هادي عندها واحد الكويفيسيون ديريكتور المعامل الموجه اللي هو شكون؟ هو ديك من جهه لا دروات، هو لو نومبر ديريفي، لا ليميت اللي غنحسبوها لو نومبر ديريفي اف بريم دي ديال اكس 0. كانت عندنا مثلا 1 sur 2، غنقولوا دو كوفيسيون ديريكتور 1 sur 2. المعامل الموجه هو اللي كيوجه لينا هاد المماس تي، بمعنى واش فريمون في هاد الجهه راه كيقيسها، ولكن هنايا واش كيقيس بزاف ولا هكذا ولا هكذا، وانت غادي هو اللي كيوجهو. دو ميم بور اف بريم جي، داكشي اللي شفنا في لا دروات نفس الشيء بالنسبه لاكوش. ها هي غنجيو من لاكوش ديال اكس 0، عندنا لا كورب هي، وكاين واحد المماس، واحد لا طونجونت ديال لا كورب اف، لا كورب سي اف من لاكوش، ها هو تي 2. كتلاحظوا ان المماس ديما كيجي من فوق الظهر ديال التقويسه. ها عندك التقويسه كيجي من فوق الظهر ديالها، عاوتاني عندك التقويسه هكذا كيجي ملاصق مع الظهر ديال التقويسه، ماشي من هاد الجهه. سي اف اي ديريفابل ا دغوات اون اكس 0، ها هي لا دروات، ها هي، اي ا غوش اون اكس 0، لا غوش عاوتاني حتى هي عندك،
ولكن عندنا اف بريم دو دي اي ديفيرون دو اف بريم جي. هي يعني راه قال لك ديريفابل اكس زيرو مزيان اف بريم دو دي، او ديريفابل من لاغوش مزيان اف بريم دو جي. لقينا هنا واحد لو نومبر غيال واحد لو نومبر غيال مي مختلفين ما كيتساواوش اي ديفيرون. شنو كنقولوا في هذه اللحظه هذه؟ الوغ ا اللي هي هذه البسبوسه ديالها اكس زيرو او لوردر ديالها اف دو اكس زيرو مالها اي ان بوين اونغولو. ان بوين اونغولو، هاد اونغولو جات من اونغل زاويه، وفريمون راه كتلاحظوا انه في هاد لو بوين عندنا هنايا لو بوين ا كاين واحد لا طونجونس تي 1 من لا دروات، واحد لو طونجونس تي 2 من لا غوش، ولو بوين ا جات بيناتهم بحال الزاويه، ماشي بحال، هي نيت راه الزاويه وجات فيها لو بوين ا، بوين اونغولو. لا سويت سي اف اي ديريفابل اون اكس زيرو، بمعنى لا ليميت ديال ديريفابيليتي كتكون كتساوي ان نومبر ال غيال، مي ملي كيكون هاد ال بالضبط كيساوي زيرو كتكون حاله خاصه في لانتربريتاسيون جيومتريك. فملي كتكون لا ليميت ديال ديريفابيليتي كتساوي لنا زيرو، سيتادير اف بريم لو نومبر ديريفي في اكس زيرو كيساوي زيرو، مالها كنقولوا ان لا كورب سي اف ادمي اون طونجونت اوريزونتال. تبعوا معايا لا كورب سي اف ها هي، قلنا اللي ديريفابل في اكس زيرو وبالضبط كتساوي شكون كتساوي لا ليميت ديال ديريفابيليتي كتساوي زيرو. فالانتربريتاسيون جيومتريك هي انه راه التقويسه ديال لا كورب كتكون معوضه بواحد لا دروات، يعني لا طونجونت تكون بالضبط اوريزونتال مع لاكس البسبوسه. ملي كنقولوا اوريزونتال كنقصدوا بها مع لاكس ديال البسبوسه. مزيان. في لو بوين ا اكس زيرو اف دو اكس زيرو، ليكواسيون ديال هاد لا طونجونس قلنا هاد لا طونجونس عندها ايكواسيون ميم طون هي اون فونكسيون y est égal f de x0. مين جبناها من l'équation ديال la fonction affine tangente اللي شفناها. l'équation ديال la tangente هي f' de x0 fois x moins x0 plus f de x0. mais puisque f' de x0 est égal à 0 donc 0 غتضرب في ديك x moins x0 غتبقى لك غير f de x0. فهمتوا منين جبناها؟ مزيان. دابا فهمنا هاد الحاله الخاصه ملي كتكون كتساوي لا ليميت ديال ديفرابيليتي كتساوي زيرو. نعطيكم واحد لا تكنيك اللي فين ما تبان لكم هاد زيرو اوتوماتيكمون تقولوا راه ادمي اون طونجونت اوريزونتال. شنو عندي هنايا؟ زيرو زيرو اوريزونتال زو. فهمتوها زويزه؟ دونك اون فوا زيرو لا لتر زد هي معاوده هنايا تقولوا ادمي اون طونجونت اوريزونتال. حلو حلو. ايوا حرر باش غلط اللي مازال فيها شي واحد. كنبرينتي نكملوا دابا. دو ميم بور اف بريم ديال دي من لا دروات ملي كتكون كتساوي زيرو، و اف بريم ملي كتكون من لا غوش كتساوي زيرو. نفس الشيء غنقولوا الا كانت من لا دروات غنقولوا بانه لا كورب سي اف ادمي اون دومي طونجونت ا دروات، دومي طونجونت اوريزونتال من لا دروات. ملي كتكون عندنا اف بريم من لا غوش كتساوي زيرو غنقولوا ادمي اون دومي طونجونت اوريزونتال من لا غوش دو اكس زيرو. راه دابا ملي كتكون لا ليميت ديال ديريفابيليتي في واحد الحاله ملي كتكون اكس طون فيغ اكس زيرو من لا دروات بالضبط وتكون كتساوي بلس لانفيني. دابور عندي لانفيني شنو قلنا؟ دونك اول حاجه كنستنتج بانه لا ليميت ديال ديريفابيليتي ملي كتكون كتساوي لانفيني مالها فان لا فونكسيون ني با ديريفابل. الوغ اف ني با ديريفابل ا دروات اون اكس زيرو، ا دروات اون اكس زيرو. زيد لانتربريتاسيون جيومتريك كنقولوا سي اف ادمي اون دومي طونجونس. علاش دومي طونجونس؟ ها هي عندي لا كورب سي اف ها هي في لو بوين ا اكس زيرو اف دو اكس زيرو التقويسه ديال لا كورب عوضناها بواحد لا طونجونس. ها هي اون دومي طونجونس ما دوزاش. علاش ما دوزاش لهاد الجهه؟ لانه عندي اكس فيغ اكس زيرو غير من لا دروات. ها هي من لا دروات، على داكشي قلنا اون دومي طونجونس ماشي. وكان كانت عندنا اكس فيغ اكس زيرو كامله غنقولوا اون طونجونس. دونك اون دومي طونجونت فيرتيكال ا دروات اون ا اكس زيرو اف دو اكس زيرو. ها هي عندك لا دومي طونجونت تكون فيرتيكال. ملي كنقولوا فيرتيكال راه على لاكس البسبوسه. ها هي فيرتيكال على لاكس البسبوسه. تما قلنا اوريزونتال ديما كنخدموا على لاكس البسبوسه. اوريزونتال بالنسبه لاكس البسبوسه وفيرتيكال على لاكس البسبوسه. غنوريكم كيفاش تعقلوا على هاد لا فيرتيكال. ملي كتكون عندكم لا ليميت ديال ديريفابيليتي النتيجه ديالها كتكون لانفيني سوا بلس لانفيني سوا موان لانفيني، لا ميم شوز غنشوفو حتى في موان لانفيني. فكتكون
لا دومي طونجونت ولا لا طونجونت فيرتيكال. ها باش تعقلوا عليها ملي كتكتبوا هاد لانفيني شنو كيبان لكم هنايا؟ بحال في هاد البلاصه هادي، هاد الزاويه هادي بحال في، ها هي في و في فيرتيكال صافي. في بالنسبه لكم لانفيني لا طونجونت ولا لا دومي طونجونت غتكون فيرتيكال، في فيرتيكال. حلو. ايوا حر باش يغلط لي مازال فيها شي واحد. كيمبرينتي قال لك اسيدي وتكون ديريجي فيغ لو هو، ها هي موجهه نحو الاعلى. نخليوها ديريجي فيغ لو هو حتى نوصلوا لديريجي فيغ لو با ونقول لكم كيفاش تعقلوا عليها. نمشيو الحاله الاخرى ملي كتكون عندي لا ليميت ديال ديريفابيليتي كتساوي موان لانفيني اكس طون فيغ اكس زيرو من لا دروات. دائما نفس الشيء، حنا باقيين في نفس الحال، اكس طون فيغ اكس زيرو ا دروات اكس طون فيغ اكس زيرو لا دروات اللي هي بلس لانفيني هنا موان لانفيني. اول حاجه الوغ اف ني با ديريفابل متفاهمين ا دروات اون اكس زيرو اي سي اف مالها ادميتها هي اون دومي طونجونت. علاش دومي طونجونت؟ حيت عندنا غير من لا دروات قلناها فيرتيكال ا دروات اون ا اكس زيرو اف دي اكس زيرو. ها هي عندي لا كورب سي اف، ها هي مزيان في لو بوين ا اكس زيرو اف دو اكس زيرو عندي تقويسه ديال لا كورب من الظهر ديالها غندير واحد لا طونجونت تي فيرتيكال. فهمناها علاش؟ حيت عندي في ديال لانفيني موال لانفيني هي فيرتيكال. اوكي. وقال لك ديريجي فيغ لو با موجهه نحو الاسفل. هذه ديريجي فيغ لو با وهذه كتكون ديريجي فيغ لو. انا نعطيكم لا تكنيك باش تعقلوا عليها. ملي كتكون عندك هنايا نفس عندك هنايا بليس من لا دروات ولقيتي بليس لانفيني نفس الاشاره يكون عندك ديريجي فيغ لو هو. نتوما متفقين، كنتي انت وصاحبك متفقين راه غديروا الفوق فيغ لو. كنتم مضادين شد ليا نقطع لك بليس ولكن في لي ريزولط عندي موان راه غديروا اسفل سافلين فيغ لو با. حلو. ايوا حر باش يغلطني مازال فيها شي واحد. كيمبرينتي نشوفوا دابا الحاله فاش كيكون اكس طون فيغ اكس زيرو من لا غوش. عندي لا ليميت ديال ديريفابيليتي ديالي الريزولطا الا كان بلس لانفيني. اول حاجه عندي اف ني با ديريفابل ا غوش اون اكس زيرو. علاش؟ حيت عندي لانفيني. انتربريتاسيون جيومتريك سي اف ادمي اون دومي طونجونت. علاش دومي؟ حيت عندي اكس طون فيغ فقط لا غوش ديال اكس زيرو. ها هي لا كورب سي اف جايه من لا غوش في لو بوين ا اكس زيرو اف دو اكس زيرو عندي لا كورب ادمي اون دومي طونجونت. هاد لا دومي طونجونت فيرتيكال. علاش؟ حيت عندي في ديال بلس لانفيني ا غوش اون ا اكس زيرو اف دي اكس زيرو. نشوفوا دابا واش ديريجي فيغ لو با ولا ديريجي فيغ لو هو. عندي موان بلس ما نفهميش خليهم اسفل سافلين تكون تفهموا. دونك ديريجي فيغ لو با. نمشيو دابا الحاله فاش كيكون اكس طون فيغ اكس زيرو من لا غوش وعندي الريزولطا ديال لا ليميت ديريفابيليتي فيها موان لانفيني. اول حاجه اف ني با ديريفابل. علاش؟ حيت عندي الريزولطا فيها لانفيني ا غوش اون اكس زيرو. بور انتربريتاسيون جيومتريك غنقولوا سي اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال ا غوش اون ا اكس زيرو اف دو اكس زيرو. ها هي في لو بوين ا اكس زيرو اف دو اكس زيرو لا كورب سي اف جايه من لا غوش عندها اون دومي طونجونت فيرتيكال تي. واش ديريجي فيغ لو هو ولا لو با؟ نمشيو نشوفوا. عندي موان مفاهمين عندهم نفس لو سيني دونك ديريجي فيغ لو هو. كونكلوزيون عندي ثلاثه د الحالات ملي غنحسب لا ليميت ديال ديريفابيليتي ديالي فواحد لو بوين اكس زيرو سيتادير اف بريم ديال اكس زيرو الا كانت كتساوي زيرو زويزو اوريزونتال كانت لانفيني في فيرتيكال كانت واحد لو نومبر ال غتكون طونجونت مائله على حساب لا كورب سي اف. باسو ماتنون اوز ابليكاسيون. ولكن قبل ديروا استراحه. موضوع الاستراحه امثله وحكم ضيوف الشرف اكتشفوا من بعد القرعه. راه هو الغوت راه حديدان فين ما داز حاضين مع حديدان واللي جبد عارو ما ينسى حديدان. هما قالوا فران وقد بحومه إكريك 14 اي 36 او 5 إكريك 14 الثانوية التأهيلية السلام ب حي المجد رحامنا اي 36 ثانوية المعرفة ب أيت ملول مدينة إنزكان او 5
ثانوية عمرو بن العاص بليساسفا الحي الحسني مدينة الدار البيضاء. موضوع الاستراحة أمثلة وحكم. 1. ملء السنابل تنحني تواضعا والفارغات تتم. 2. نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا تتم. 3. من السهل الوصول إلى القمة لكن الصعب هو تتم. 1. ملء السنابل تنحني تواضعا والفارغات رؤوسهن شوامخ. 2. نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. 3. من السهل الوصول إلى القمة لكن الصعب هو المحافظة عليها. يان يوف يانك ملان يانك كملت. سين ملي مادة تمونت ملاغاك كملت. خراد أولي غير لدي دمارن كملت. يان يوف يانك ملان يانك فيان. سين ملي مادة تمونت ملاغاك ما تعنيت. خراد أولي غير لدي دمارن إغلي دي درارن. 1. لما جاب الأقلام لا دوايا ما تتم. 2. الفياق بكري بالذهب تتم. 3. وريه ويلا تتم. 1. لما جاب الأقلام لا دوايا ما عول على قراية. 2. الفياق بكري بالذهب مشري. 3. وريه ويلا عمى سير وخليه. نهاية الاستراحة كنحيو ضيوف الشرف الحاضرين معنا. ثانوية السلام بحي المجد الرحمنة، ثانوية المعرفة بأيت مليول مدينة إنزكان، ثانوية عمرو بن العاص بليساسفا الحي الحسني مدينة الدار البيضاء. كنحييكم كنقول لكم ما تنساوش لايك شير كومونتير، واللي فيكم اول مره كيزور القناه ما تنساوش سبسكرايب وتفعيل الجرس، والاهم من هذا الشيء كنتسناكم نتوما بالاخص صيفطوا لي كلمه اللاصق عبر الجوال، واللي فيكم ديجا مصيفطها بانوا عندي في جروب اللاصق. سلام. Passons maintenant aux applications. Premier exercice, on considère la fonction f définie par f de x est égal à la racine carrée de 1 plus x. Première question, 1 petit a, étudier la dérivabilité de la fonction f en 0. C'est-à-dire, غنمشي نحسب la limite lors x tend vers 0 ديال f de x moins f de 0 على x moins 0. أول حاجة نمشي نحسب f de 0 شحال كتساوي. f de 0 est égal l'expression ديال f de x فيما بان ليا x نعوض ب 0 c'est la racine carrée de 1 plus 0 est égal la racine carrée de 1 est égal 1. نمشي نعوضها في l'expression ديال dérivabilité ها هي. دونك غتولي عندي la racine carrée de 1 plus x moins 1 sur x. انا هنايا قبل ما نحسب لا ليميت كنحاول اولا نحدد مزيان هاد ليكسبرسيون هادي، عاد في الاخر كنحسب لا ليميت ديالها، ماشي كل مره نبقى ندير ليميت كتجي صعيبه شويه. سكيلفي انا الا وصلت هنا وبغيت نحسب لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون هادي جديده اللي ولات عندي، سيتادير ليكسبرسيون ديال ديريفابيليتي ديالي، غنعوض اكس باش بزيرو. الا عوضت هنايا بزيرو شي تعطيني 1 بلس 0 سي 1 لا راسين كاري دو 1 سي 1 1 موان 1 سي 0 0 الفوق والتحت 0. هذا سيتون فورم انديتيرميني. خصني نتخلص من هاد لا فورم انديتيرميني. فاش غنفكر انا عندي فين عندي المشكل، عندي في الدينوميناتور اكس ما خصوش يساوي 0. نفكر كيفاش نتخلص منه. اول حاجه كتطيح على البال ملي كنشوف هاد لا فورم هادي كنخمم فاش في الكونجوغي. بيان سور الناس اللي معايا في جروب لاصق راهم عارفين لا تكنيك اللي بها باش كنعرفوا متى كنستعملوا الكونجوغي. اون فوا غنشوفها غنعرف بانه هذه كونجوغي. ما عليناش لو كونجوغي سيتادير عندي هنايا ا موان بي غنضربها في ا بلس بي. ما ننساش فاش ضربت الفوق نضرب لتحت، ضربت الفوق في ا بلس بي حتى لتحت نضربوا ا بلس بي. غابيل كنعرفوا ان ا او كاري موان بي او كاري ايتيغال كوا سي ا موان بي فوا ا بلس بي. عندي انا هنايا ا موان بي ا بلس بي. باش نعوضها ا او كاري موان بي او كاري، ولتحت الدينوميناتور ما نقيسوش ايكالا كوا. عندي هذه لا بويسونس كتساوي لوغون، عندي هنا دو اللي ما كتبانش لوغون والاكسبوزون كيتساواو، طير عليا المضله غتبقى 1 بلس اكس موان 1 او كاري سي 1 1 مع موان 1 غطير هي 0 غتبقى ليا اكس في الفوق في النيميراتور. الدينوميناتور كاين اكس دونك غادي نختزل ندير لا ريدكسيون ديال اكس الفوقاني و اكس التحتاني، غتبقى ليا هنا 1 وهنا غتبقى غير هاد ليكسبرسيون هذا حيت اكس طار مع الفوقاني. دابا هادي ممكن نحسب لا ليميت ديالها تو سامبلومون. ملي غنعوض اكس بزيرو ما غاديش تلقى فورم انديتيرميني. الوغ ليميت لوغ اكس طون فيغ زيرو ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو ايتيغال ليميت ديال هاد ليكسبرسيون اللي لقيت. نعوض اكس بزيرو غتخرج ليا سي 1 سور 2. racine carrée de 1 c'est 1 plus 1 c'est 2. Donc f est dérivable en 0 et on a f' de 0 est égal 1 sur 2. Passons maintenant à la question 1 petite b. Les cas de interpréter géométriquement le résultat obtenu. Tout simplement,
Puisque f est dérivable en 0, alors la courbe CF admet une tangente en A. 0, f de 0 c'est 1. Deux coefficients directeurs, le nombre dérivé de la fonction f0. f' de 0 est égal à 1 sur 2. Passons maintenant à la question de petite a. Déterminer la fonction affine tangente de f au voisinage de 0. La fonction f est dérivable en 0, donc f admet une fonction affine tangente en 0. اللي هي كتاخذ x vers f' de 0 fois x moins 0 plus f de 0. Déjà, on a f' de 0 c'est 1 sur 2 fois x moins 0 il y a x plus 1 il y a f de 0. D'où f de x اللي هي كتساوي la racine carrée de 1 plus x ممكن نعوضها بواحد لا فونكسيون اللي قريبه ليها. هذه هي دابا التقويسه اللي كتعطي التقويسه ديال f de x. شكون هي اللي غتجي من فوق منها اون دغوات وممكن نعوضوا بها في au voisinage de 0 هي هاد لا فونكسيون الجديده اللي هي سي 1 sur 2x plus 1 اللي لقينا la fonction affine. Passons maintenant à la question de petite b. واللي كتقول on déduire une valeur approchée des nombres suivants. La racine carrée de 1,002 et la racine carrée de 0,996. الفكرة شكون هي؟ déjà عندي انايا لقيت la racine carrée de 1 plus x est égal à peu près 1 sur 2 fois x plus 1. غنفكر انني نحاول نكتب ما بداخل la racine carrée ديال لو نومبر ديالي في هذه الحالة 1,002 se forme 1 plus x. نقول لي est égal à peu près 1 sur 2x plus 1. donc خصني نقلب على x. على كش غنقول soit 1 plus x est égal 1,002 هذه équivalent quoi 1 غطرح لهاد الجهه هذه تولي x est égal 1,002 moins 1 application numérique هي 0,002. donc لقيت x c'est-à-dire la racine carrée ديال 1,002 ممكن نكتبها على شكل la racine carrée de 1 plus 0,02 est égal à peu près d'après l'écriture اللي عندي c'est 1 demi fois x plus 1 application numérique est égal à 1,001. d'où la racine carrée de 1,002 اللي كنقلب انا عليها ها هي est égal à peu près c'est 1,001. la même chose pour la racine carrée de 0,996. شنو عندي 1 plus x est égal 0,996 équivalent x est égal quoi 1 غطرح لهاد الجهه تولي moins 1 application numérique لقيتها كتساوي moins 0,004. donc باش نعوض x نعوضو بهاد لا فالور c'est-à-dire la racine carrée ديال 0,996 est égal c'est 1 plus x ها هو x est égal à peu près quoi c'est 1 sur 2 fois x plus 1. 1 sur 2 fois x plus 1. لقيتها كتساوي application numérique c'est 0,998. d'où la racine carrée ديال 0,996 est égal à peu près 0,998. Passons maintenant à la deuxième application. واللي كتقول étudier la dérivabilité de la fonction f dans les cas suivants. petit a عندي f de x est égal x carré plus 1 ملي كيكون x supérieur égal à 0 وكتساوي 4x plus 1 ملي كيكون x inférieur strictement à 0. خصني étudier la dérivabilité en 0. اول حاجه نبدا بها هي f de 0 est égal à quoi باش غنحسبها بهاد ليكسبرسيون اللي هذا بيان سور. هذا علاش حيت عندي supérieur ou égal ما عنديش الحق نستعمل هاد ليكسبرسيون هذا حيت x inférieur strictement à 0 ما محسوبش هنا 0. دونك هي 0 au carré plus 1 est égal à 1. غنمشي ندير f de x moins f de 0 sur x moins 0. مي هنايا شنو قال لي لا ديريفابيليتي اون 0. باش غنعوض f de x واش نعوضها بهادي ولا هادي؟ هنا كنشوف بانني انايا مفروض عليا انني نقسم هاد 0 من لا دروات ومن لا غوش نيتيديه x tend vers 0 plus ou x tend vers 0 moins. Pour x supérieur égal à 0, on a f de x moins f de 0 sur x moins 0. On a f de x باش x carré plus 1. Application. خرجتنا في الاخر x. Donc la limite لوغ x tend vers 0 plus. علاش؟ من لا دروات. عندي من هنايا. من لا دروات ديال 0. قلنا كتساوي لا limite لوغ x tend vers 0 ديال x. نعوض x باش ب 0. Donc لقيت سي لو نومبر ديريفي دو f في 0 من لا دروات.
دو اف اي ديريفابل ا دروات اون زيرو. علاش؟ لان لقيت لا ليميت ديال الديفارابيليتي عطاتني نتيجه ال ابارتيانا ار. نمشيو دابا بوغ اكس انفيريور ستريكتومون ا زيرو. باش غنعوض اف دو اكس نعوضها ب 4 اكس بلس 1. ها هي ابليكاسيون لقيت كتساوي 4. دونك لا ليميت لوغ اكس طون فيغ زيرو من لا غوش ديال لا ليميت ديال الديريفابيليتي هي 4 ايتيغال 4. سي اف بريم من لا غوش ديال زيرو. دو اف اي ديريفابل ا غوش اون زيرو. علاش؟ لان خطاتني 4 سي ان ال ابارتيانا ار. دابا نشوف شنو لاحظنا بان عندي اف بريم زيرو من لا غوش ايتيغال 4 كتخالف اف بريم زيرو من لا دروات. الشرط الثالث ديال لا ديريفابيليتي خصهم يتساواو، مي لقيتهم هنايا سون ديفيرون. شنقول دونك اف ني با ديريفابل اون زيرو. لقينا ديريفابل من لا دروات ديريفابل من لا غوش، مي ماشي ديريفابل اون زيرو. علاش؟ حيت اف بريم تي ديفيرون من اف بريم جي. باسو ماتنون دوزيام ابليكاسيون. بتيت بي عندي اف دو اكس ايتيغال اكس كاري سور 2 موان اكس. لونسومبل ديفينيسيون هي ار كامله باستثناء 2. علاش؟ لانه اكس الا كان كيساوي 2 غتولي عندي 2 موان 2 ايتيغال 0. الدينوميناتور ما خصوش يكون يساوي 0، حيت ساعات تكون ما يمكنش تمشيو على الخوا. حتى اكس او كاري ما يمكنلهاش تمشي على الخوا. غن ايتودي لا ديريفابيليتي اون 0 ا دروات ونديرو انتربريتاسيون جيوميتريك. توجور نبداو ب اف دو 0 ايتيغال 0 او كاري سور 2 موان 0 سي 0. Alors, f de x moins f de 0 sur x moins 0. نعوض f de x بالإكسبريسيون ديالها moins f de 0 لقيناها ديجا كتساوي 0 وتبقى لي تحت غير x. شنو عندي هنايا؟ عندي ديفيزيون تولي ملتيبليكاسيون مي ماشي فوا x فوا لانفيرس ديالها فوا 1 sur x. غتولي هي x au carré sur x فوا 2 موان اكس. نديرو لا ريدكسيون بواحد اكس من الفوق مع اكس مع التحتاني غتولي اكس سور 2 موان اكس. دو لا ليميت لوغ اكس طون فيغ 0 من لا دروات ديال ليكسبرسيون ديال ديريفابيليتي غتساوي لا ليميت لوغ اكس طون فيغ 0 من لا دروات ديال اكس سور 2 موان اكس. نعوض اكس ب 0 هي 0 سور 2 موان 0 ايتيغال 0. دونك اف اي ديريفابل ا دروات اون 0 pour l'interprétation géométrique شغنقولو. et la courbe CF admet une demi-tangente. علاش؟ لانه غير اكس طون فيغ من لا دروات فقط. horizontal. علاش؟ لأنه لقينا لا ليميت ديال ديريفابيليتي 0 زويزو horizontal ا دغوات اون موالفين كنديرو ا. درنا هاد المرة او. علاش؟ عندي 0 ا دغوات دو 0 ملي جبت هاد 0 سي اف دو 0 لقيناها 0. شكون اللي عنده لي كوردوني ديالو 0 0 هو لوريجين دو ريبير او اصل المعلم. هكا وليدي هكا حميده. باس ماتنون ا بتيت سي واللي كتقول f de x est égal 2x moins 1. L'ensemble de définition est R. Nous faisons la dérivabilité en 1. Toujours le calcul de f de 1 est égal, c'est 2 fois 1 moins 1 est égal 2 moins 1 c'est 1. Et on a f de x moins f de 1 sur x moins 1. شحال كتساوي f de x نعوضها ب 2x moins 1 على f de 1 نعوضها ب 1 sur x moins 1. عندي moins 1 moins 1 c'est moins 2. Donc خرجت ليا 2x moins 2 sur x moins 1. الا وقفت عند هذا الحد هذا وبغيت نحسب لا ليميت لوغ x طون فيغ 1 نعوضو x ب 1 غتولي عندها هنايا 2 2 moins 2 غتعطينا 0 وفي التحت نعوضو x ب 1 غتولي 1 moins 1 0. فورم انديتيرميني 0 على 0. شنو غندير؟ دائما كنفكر انني نتخلص من هاد 0 التحتاني. هاد x موان زا اللي كتساوي 0. شنو غنلاحظ؟ لاحظ بان عندي 2 معاودة جوج مرات. ندير لا فاكتوريزاسيون ب 2 ها هي سي 2 فوا x moins 1 sur x moins 1. شنو غنديرو؟ لا ريدكسيون نختزلو ب x moins 1 الفوق والتحت تبقى ليا 2. الوغ لا ليميت لوغ x طون فيغ 1 ديال لا ديريفابيليتي ديالي غتساوي لا ليميت لوغ x طون فيغ 1 ديال 2 اللي هي 2. دونك f est dérivable en 1. سيادنا الحصه صارت كيف العاده لي زابليكاسيون اللي شفناهم اون سي كونسيرن ديريفابيليتي اي انتربريتاسيون جيوميتريك ما هما الا باش تفهموا الكور لا اقل ولا اكثر. مي لي زيكزارسيس لي تكنيك ولي بياج معمقه ديال لي كونترول لي دوفوار وليكزامان كيف العاده جمعتها لكم كامله في جروب لاصق استعملنا فيهم لي تكنيك سويفون. كيفاش كنمروا من اكس فيغ لا راسين كاري او بيان لا راسين كوبيك دو اكس. ليميت سون فالور ابسولو. فاكتوrisation de trinômes. Les identités remarquables à la puissance 4 à la puissance 3 et au carré. Résolution graphique des équations et des inéquations. Dérivabilité des fonctions trigonométriques. Math family اللي مازال ما انضم لينا سهله. ربحوا الوقت ربحوا الجهد. صيفطوا كلمه اللاصق عبر الجوال. مات فاميلي من طنجة القويره هيا بنا الى جروب اللاصق. سلام.